بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فأغنني. اللهم علمني ما ينفعني، وانفعني بما علمتني، وزدني علما. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل لي وللمسلمين من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم من أراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعلنا من الشاكرين لآلائك، الصابرين على بلائك، الناصرين لأوليائك. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتنا، وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا، وعن شمائلنا، ومن فوقنا. اللهم إني أعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك اللهم من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم